En direct. شتي الاخوان، وريا، اللهم بارك داير، اللهم بارك وزيد في ذلك. السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جد جيدة. دوما الاخوان من اجل الاستمتاع، راكم عارفين كنجيو نصيدو. اليوم التقنية اللي غنصيدو بها، نصيدو على البوري عاوتاني. اليوم 12 في الشهر العربي، يعني اليوم غيسالي الهمس غتبدا الماريه. بالنسبة للناس اللي باغيين يصيدوا الروطال ولا باغيين يجمعوا الطعمه، راه الماريه غادي تكبر ان شاء الله. من غدا ان شاء الله غتبدا الماريه غتبقى تكبر شوية بشويه. وبالنسبة اليوم، راه اليوم الاخر في الهمس، واليوم راه تيكون زوين بالنسبة للصيد. الناس اللي باغيين يصيدوا، راه كيكون 10 و11 و12، هذا هو الهمس. وغادي نطرقوا لهذا الموضوع هذا ديال تاثير القمر على البحر، باش نشرحوا ان شاء الله بشي طريقه زوينه، وان شاء الله تستافدوا منها. ان شاء الله نقوسوكم معنا بشي تقويسه ان شاء الله على مولانا. يلا خليكم معنا الخوت. ها هي الاخوان، واحد الضريبة على المباشر، اللهم بارك. البوري باغي ياكل، ولكن غير هذيك الصغير. غادي نطلقوا هذه النوكيل، غادي النوكيل، غادي غير نفرجوكم وصافي. راكم عارفين الخوت، خاص ضروري تقويسه وخاص ضروري. ها انتم، بوري العنيد راه هو هذا. ها انتم الخوت، راه بوريه راه فيها ميدار، ولكن في خاطركم هادي الخوت، وخاطر كاع الرياصه، خاطر كاع الخوت، هادي غادي نطلقوها ان شاء الله بحول الله. ها انتم الخوت، زوينة اخوان، combat، اللهم بارك. بوري اللهم بارك الاخوان، راه من الحجم الكبير والغليظ. غادي نشوف كيفاش غندير لها تنخرجها. اللهم بارك. بوريه الاخوان، بوريه كبيرة بزاف، اللهم بارك. يا ربي يا رب تسخر فيها، يا رب تسخر فيها. المهم ها هي en direct. شتي الاخوان، la touche en direct الاخوان. بوريا اللهم بارك، دايرين فيها الصنانه او ما شوية بشوية. يا الاخوان، اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. الخوت طلقنا الاخرى وعوضنا ربي بهادي، اللهم بارك. ضربه زوينة، ثلاثة الصنارات كاملين تخشاو فيها. مونتاج ديال ديما بلا ما نبقى نعاود لكم. الاولى، الثانية تخشات ليها في دارها، والثالثة هي فما. مونتاج الختيره الخوت. touche الاخوان، واحد la touche ثاني زوينة، la touche زوينة، اللهم بارك. ان شاء الله يسخر فيها ربي. la touche زوينة زوينة زوينة، bonne touche الدراري، ولكن وغلي البيلدو. خصني ندخل، خصني ندخل بيلدو وغل، خا كيلفو شوية. La touche هادي خربقاتني شوية الاخوان، بيلدو وغل. هاهي وريه زوينة، تقريبا تدير لي. اي اي اي، مقاتله بالحرام. دابا كتقرب تخرج، تقرب تخرج. تقريبا قد هذيك ديال القبيلة، الا ما خفت نكذب، قد ديال القبيلة تقريبا. حتى هي اللهم بارك وزيد في ذلك، جمالها جمال، والله الا زوينة بالله. يا رب. ضربه الخوت على المباشر. هاي واحد الضريبة. مزيانه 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 بحال خوته تاعي. زيدي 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 زيدي. حاصلة حاصلة. تش تش. ترى قبيح قبيح. يا خوتي ترى قبيحة. كاع الشكامه ديالها كاع تحيداتها. يلاه زيد زيد. التحيطه الثانية الخوت، بوريه الثانية، بوريه الثانية. اللهم بارك. هاتي قداش، اللهم بارك. ما طايحة ما هادي جاية مسلمة، هادي ما رخيص لها. اللهم بارك. هاد الاخرى مايا حتى هي، اللهم بارك. هاد الاخرى حتى هي، ها هي صوره قد هاد الاخرى تقريبا. هذا راه الدايبي هذا، اللهم بارك. خشات لي في راسو، راه ما عنده فين تهرب. بياسه بياسه السادسة، اللهم بارك. بياسه السادسة هادي مشات ولا باقا؟ وقيله صغيرة. بياسه السادسة صغيرة. شدت لها في راسها.